ايش رايك؟ احكي لا تستحي. دفع ويدفعني. بيده سلاح هددني وملخني. ما يخالف، كملي يلا كملي، خلي العالم تشوف. وابني نايم. ايه. ومن الضرب والملخ انا وياه قاعد ابني. ايه. والما يخاف الله جربني ورقع بالحائط. احتدى عليه ايش مو؟ واحدة طبل الغرفة ولا وياه شنو؟ واحدة طبل الغرفة وما خلاني اشوف ابني رقع بالحائط. ايه. سمعت ابني عاط وراها سكت. ايه. انا ما اقدر اقول لك السوالي. ايش قال لك من طلع؟ قال لك شيء؟ طلعوا ورجلي شنو وضعه؟ لقيتي ميت لو عدل؟ طلع رجلي ضربي براسه وميت. وابني هم مات من الضربة والحايط اثنين صغير. كات. شلوني؟ شنو التصوير شلونه زين؟ كل زين. هذا منتجه وبثه بالمواقع ماشي؟ اوكي. طلعت لكم. جيت مجموعة 5، لا مو 5، 6 اللي وياهم ضابطهم. بيه الساعة هذه؟